اهلا بيكم مرة تانية. انا مستر احمد، واحنا ان شاء الله النهاردة هنكمل concept 2. احنا دلوقتي في lesson 2 concept 2 في unit 1 في grade 6. خلاص. احنا المرة اللي فاتت او الفيديو اللي فات كنا دخلنا في concept جديد. الكونسبت الجديد ده اللي هو concept 2 كان بيقول the body as a system، وتعلمنا في lesson 1 من الكونسبت دوت in all systems work together to perform their function. كل السيستم بيشتغلوا مع بعض in integrated way. مفيش حاجة اسمها سيستم بيشتغل لوحده. مفيش حاجة اسمها الدايجستيف سيستم ده شغال لوحده والنيرفس سيستم ده شغال لوحده، لا. محدش يعرف يشتغل لوحده خالص، لازم كله مع بعض، كله بيكمل بعضه. الدايجستيف سيستم محتاج النيرفس، والنيرفس محتاج الدايجستيف، والسيركيلاتوري محتاج النيرفس، والنيرفس محتاج الريسبيراتوري. كلهم work together to perform their function. وفي اي dangerous situation السيستمز كلهم بيشتغلوا مع بعض. النيرفس بيشتغل، والسيركلاتوري بيشتغل عشان يدي البلد عشان يديك انرجي، والدايجستيف بيديك انرجي، وكله مع بعضه. ده اللي اتعلمناه في lesson 1 في concept 2. احنا دلوقتي ان شاء الله داخلين على lesson 2 في concept 2، وهو lesson صغير وفي معلومات احنا كده كده عارفينها من concept 1. طيب، الليسون بيقول building living systems. لو تفتكر احنا اتعلمنا ان ال living organisms classified into two type: unicellular و multicellular. المالتيسيلولر دولت هم they are living organisms their bodies consist of many cell. عندهم many cell كتير زي الهيومن والانيمال والبلانت. ولو فاكر برضو ان المالتي سيلولر دولت اللي هم الليفنج اورجانيزمز اللي عندهم سيل كتير، البادي بتاعهم لو جينا نشوف الحاجه الاصغر شويه هنلاقي سيستمز. والسيستمز دولت اورجان، والاورجان دولت كونسيست اوف تيشوز، والتيشوز ديت كونسيست اوف سيلز. هو ده الليسون بتاعنا النهارده، بس احنا هنمشي بالعكس. هيوريك ان احنا عندنا سيلز، ولو سيلز كتير اتجمعوا مع بعض هيعملوا تيشوز، ولو تيشوز كتير اتجمعوا يعملوا اورجان، ولو اورجان كتير اتجمعوا يعملوا سيستم. يعني ايه؟ يعني احنا هناخد اكزامبل على كده. هيديك الماسل سيل، نوع معين من السيل، لان احنا كل سيستم فيه سيل غير التاني. هتقولي بس كل السيل فيها نفس الاورجان لسمستر، يعني كل السيل فيها النيوكليس وفيها الميتوكوندريا وفيها جولجي اباريتس. هقول لك صح، كل السيل فيها نفس الحاجات دي، بس برضو هم different in shape and size. هم فيهم نفس الحاجات. يعني ايه؟ العمارات دي كلها فيها ناس، بس كل واحد ليه شكل مختلف، ليه شخصية مختلفة، عنده الشقة بتاعته الديكور بتاعها مختلف، بس هم كلهم نفس الحاجة. كل العمارات تتكون من طوب واسمنت والحاجات دي كلها. فالسل برضو هم كلهم عندهم نفس الكومبوننت، بس different in shape and size. فاحنا دلوقتي في الليسون ده هناخد اكزامبل على الماسلز، نشوف شكلها عامل ازاي، بتعمل ايه، ولو في جروب اوف ماسلز هيعمل تيشو، ولو في جروب اوف تيشو هيعمل اورجان، ولو في جروب من الاورجان اللي هي الماسلز هيعمل سيستم بتاع الماسل اسمه ايه اللي هو ماسكولار سيستم، وهنشوف بيشتغل ازاي. ده الليسون بتاعنا النهارده، ليسون بسيط جدا جدا. فتعالوا نشوف هو بيقول ايه في الاول اهوت. بيقول يا سيدي ان you have learned in the previous concept that the human body is a multicellular. احنا human body multicellular organisms، والمالتيسيلولر دولت لو فاكر احنا قلنا ان احنا سيستم، والسيستمز دولت consist of organ، والاورجان consist of tissue، والتيشو consist of cells. بس انا قلت لك احنا في الليسون ده هنمشي بالعكس. هيبني لك البادي من تحت، هيوريك ان احنا في عندنا سيلز صغيره، والسيلز دي form tissues which form organ which form systems. وقلنا هناخد اكزامبل على كده، سيستم معين اسمه ماسل او ماسكلر سيستم، وهيبقى ليه اسم تاني كمان شويه. هنشوف ان ماسل سيلز تعمل ماسل تيشوز، وبعد كده تعمل اورجان، وبعد كده سيستم. تمام. فهو بيدينا اكزامبل اهوت، بيقول لك from cells to tissue. يعني احنا دلوقتي هنمشي من السل للتيشو، كمان شويه هنمشي من التيشو للاورجان، وكمان شويه هنمشي من الاورجان للسيستم. هيوريك كل حاجه بتحصل ازاي. فهوت بيقول لك all cell have common components. كلهم عندهم نفس الحاجات تقريبا، but there are many shape and size. كل واحد عنده shape وسايز غير التاني، لأن كل واحد أصلا because cell must be specialized to perform a specific function. كل واحد بيعمل function غير التاني، فكل واحد هيبقى ليه شكل غير التاني.
تمام. يعني زي ما قلت لكم احنا كلنا السل فيها نفس الحاجات، بس different in shape and size to perform their specific function، عشان تعمل الحاجة المميزة بتاعتها هي بس. فهو ادانا اكزامبل على اصغر حاجة اللي هي muscle. خليك فاكر احنا ماشيين من السل للتشو، احنا ماشيين من السل للتشوز. خلاص، فاحنا هنبدأ من السل ونشوف ازاي جروب اوف سيل هيعمل تشوز. وخدنا اكزامبل على كده سيستم عندنا اسمه الماسكولار سيستم. فبيقول ان السيل او الماسل سيل الشيب بتاعها غير الشيب بتاع الدايجستيف غير الشيب بتاع النيرفس. جميل، عامل ازاي بقى؟ in the form of long fibers. يعني الماسل سيل form of long fibers، شكلها طويل كده شوية، وهي بتتكون من substance اسمها فايبر. طيب، يجي لك هنا give reason ليه هي long fiber، ليه شكلها عامل كده؟ to allow movement، عشان الماسل دي هي اللي بتخليني اتحرك. طيب، هي عشان هي لونج فايبرز فكده تخليني اعمل موفمنت؟ لا، برضو عشان حاجة تاني. to store and use energy quickly. يعني لو جالك give reasons، قال لك they are in the form of long fibers او muscle cell in the form of long fibers. give reasons ليه؟ هتقول له to store، هي طويلة كده عشان تحط جواها الانرجي وتستخدمها quickly بسرعة. لان الماسل دي تقريبا بتحتاج انرجي كتير. انت كل شوية قايم قاعد داخل خارج، بتتكلم، بترغي كتير في الكلاس مع زميلك والمستر يقعد يشتكيك. كل الحاجات دي انت بتستخدم فيها المصل ومحتاج انرجي. فهي لونج فايبر to allow movement او to store and use energy quickly. خد بالك ان ده give reasons. تعال اوريك السؤال، ادي give reasons ده هيجي لك تحت ازاي. بص كده معايا، ادي give reasons number 1. muscle cell are in the form of long fibers. ادي الاجابه تاني اهيت: to store and use energy quickly to allow movement. خلاص، السؤال اهو عندك اهوت في الاكسرسايز بتاع الليسون دوت، واجابته في الليسون في نفس الليسون اهو. فدي اول حاجة تعرفها. طيب، وبرضه خليك عارف ان they do not work alone. ما ينفعش سل واحدة تشتغل لوحدها. السل دي اصلا very small، فهتشتغل لوحدها ازاي وخليك تتحرك ازاي؟ لازم جروب اوف سل مع بعض يشتغل مع بعضه عشان يخليك تعمل موفمنت. خلاص، يعني اللي بيخليك تعمل موفمنت هو الاورجن المصل الكبيره دي، والمصل دي فيها مليونز او ثاوزند اوف مصل. فبيقول لك اهوت they do not work alone because the size of the muscle cell is very small. فمش هتعرف تشتغل لوحدها. فده برضو عندك، ده برضو give reasons يجي لك تحت. تعال نشوف بيجي ازاي، تعال اما اوريك. give reasons number 2: muscle cells don't work alone. فانا اقول له الاجابه بتاعتي ايه؟ الاجابه كده كده موجوده في الليسون، هو اتعلملك عليها عشان تحفظها: because the size of muscle cell is very small and must work with thousands of other cell to be effective. عشان تبقى شغاله وليها لازمه لازم يبقوا thousand of other cell to be effective. خلاص، يبقى انت كده عندك to give reasons في الجزء الصغير ده. تمام. طيب، حلو قوي. خلاص، احنا عرفنا ان هم بقى they are bundled together، بيتجمعوا مع بعض، او collected بيتجمعوا مع بعض عشان يعملوا حاجة اكبر اسمها tissues. يبقى احنا كده نقلنا من السيل جروب اوف سيلز فور tissues. اتمنى تكون فاهم الجزء ده كويس، واتمنى تكون مركز، ما تشغلش الفيديو وتسرح وتجري تروح تشوف حاجة هنا، زميلك بعت لك ستريك على السناب، شورت على التيك توك والحاجات دي. اوعى، خليك مركز هنا، الفيديو مش هيبقى طويل ان شاء الله يعني. طيب، حلو قوي. احنا دلوقتي هننتقل بقى من التيشوز، جروب اوف تيشوز يعمل اورجانز. جروب اوف تيشوز فور اورجانز، واحنا ماشيين على نفس الماسل سيل. بقينا دلوقتي ماسل تيشوز، شايف سل وسل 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 كتير عملوا تيشو. فاحنا دلوقتي ماشيين from tissue to organs. طيب، بيقول ايه في الجزء ده؟ بيقول ان bundles of tissues او collected of tissues، لو tissues كتير اتجمعوا، تمام، واورجنايزد كانوا منظمين كده to form muscle. يعني انت دلوقتي خلاص كنت سيل،
بقت تيشو وجروب اوف تيشو عمل لك ماسل. هتقول لي مش جروب اوف تيشو يعمل اورجن؟ ما هي الاورجن عباره عن ماسل والماسل عباره عن اورجن. فالماسل muscle considered، تاني اهوت the muscle is considered an organ. طيب ممكن يجي لك هنا سؤال complete يقول لك the muscle is considered an ويسكت، فانت تجاوب تقول له ان هي organ. انا اعتقد ان السؤال ده جه السنه اللي فاتت في امتحان السنه اللي فاتت، فاكر ان انا شفته يعني. فخد بالك هنا هو برضو ممكن يجي لك question على الجزء ده، يجي لك complete. An organ is a part of an organism that has specific function. خلاص، كل organs هو جزء من organisms وبيعمل حاجة معينة. يعني مثلا الاستومك ده او الاستومك ده سيستم او اورجن وبيعمل حاجة معينة. الهارت ده ماسل واورجن وبيعمل حاجة معينة، فكل واحد ليه specific ايه، specific function. فبيقول لك هو the muscle that lies on front part of upper arm، المصل اللي هي بتكون على دراعك دي اللي هي اسمها الباي. خلاص، اللي هي بتكون بتوين الالبو والشولدر، دي مصل بتعمل حاجه معينه، ليها دور معين. يعني مثلا المصل دي مش هتحرك رجلك، المصل دي مش هتحرك لسانك، هي بتحرك الجزء ده بس، الارم ده بس او الشولدر ده بس، ده الفانكشن بتاعتها. فكل مصل ليها او كل اورجن ليه سبيسيفيك فانكشن. تمام. فاحنا كده عرفنا الاسئله ممكن تيجي هنا ازاي. احنا دلوقتي هنخش على نمبر 3. احنا دلوقتي خلصنا من السيل تو تيشوز، وخلصنا from tissues to organs. نخش دلوقتي من organs to system. كنا muscle cell، بقينا muscle tissue، بقينا دلوقتي خلاص وصلنا للأورجن. بعد كده دلوقتي رايحين من الأورجنز للسيستم. فبيقول لك اهوت many organs in the body، خلاص هيعملوا ايه؟ هيعملوا system. وهو each system is group of organs، خلاص عارفينها يعني. فاحنا دلوقتي داخلين على السيستم الأكبر واللي هو قلنا عليه muscular system. بس هو هنا مش قايل ماسكولار سيستم، قايل اسم غريب كبير قوي. ايه ده يا خبر ابيض؟ ده انا مش عارف احفظه. اسمه ماسكولو سكيلتال سيستم. طيب هو احنا ليه بنقول عليه كده؟ مش انت قلت يا مستر ان ماسل سيل هتعمل تيشو واورجن وبعد كده ماسكولار سيستم؟ ما انت لو ركزت هنا هتلاقي ماسل او ماسكلو ديت، ده اللي هو الماسكولار سيستم. وسكيلتال هو راح زقلك سيستم جديد معاك بالمره، اللي هو سكيلتال اللي هو البون. طب ليه حط الاتنين دول مع بعض؟ لان مفيش حاجه اسمها ماسكولار سيستم لوحدها. يعني ايه ما تلاقيش ماسل لوحدها؟ مفيش ماسل بتبقى لوحدها في البادي بتاعك، كل ماسل معاها بون وكل بون معاه ماسل. فهم سيستم مع بعض، ما بيفترقوش عن بعض، هم لازقين في بعض. هات اي بون عندك هتلاقي فيه ماسل، وهات اي ماسل عندك هتلاقيها على بون. تمام. صباعك اللي بتحركه ده فيه بون وماسل مع بعض، دماغك اللي بتحركها دي فيها ماسل وبون مع بعض، رجلك اللي بتحركها دي فيها ماسل وبون مع بعض. هو جايب لك الصورة اهو. اي مصل فيها بون، بص المصل دي ومعاها بون، كل صباع فيه مصل وبون، كل صباع فيه مصل وبون، رقبتك دي فيها مصل وبون، فهم مع بعض. فبيقول لك the musculoskeletal system is formed of two systems which are muscular system and skeletal system. وقف هنا، ممكن يجي لك complete. اهو تعالى شوف ده برضو من الاكسرسايز اللي على الليسون دوت. بيقول لك musculoskeletal system allow the A of the body، اكيد بيخليك تعمل movement. and it consists of two system which are مين هما؟ muscular system و skeletal system. اهو السؤال هنا واجابته هنا اهي. the musculoskeletal is formed of two system which are muscular system and skeletal system that work together to allow the body movement. طبعا السيستم الكبير دوت consist of a group of organs اللي هم المصل كده كده عارفينهم، والبون كده كده عارفينهم برضو، وفي شوية حاجات كده. طيب ايه دولت؟ الليجمنتس دي حاجة بتربط بين البون والبون. يعني ايه ببساطة كده؟ انت مثلا البون اللي في البادي بتاعك مش كله حتة واحدة. فمثلا شايف اهوت البون اللي هنا اللي في الفوت بتاعتك ديت، وهنا اللي بيربط ما بينهم حاجة اسمها ليجمنتس. تسمع مثلا يقول لك ايه؟ ميسي جاله رباط صليبي. انا عارف الناس اللي هم بتوع ميسي هيزعلوا قوي دلوقتي.
كريستيانو برضو جاله قطع، لا انا بحب كريستيانو فمش هيجيله قطع في الرباط الصليبي. مثلا نيمار جاله قطع في الرباط الصليبي، اللي هو بيربط بين ال العظمتين بتوع الركبه دولت. خلاص، فهي دي اسمها الليجمنتس. وفي التندنس دي بتربط بين ماسل وبون. يعني ايه؟ يعني انت لما بترفع ايدك كده، انت الماسل والبون مربوطين في بعض، فانت هم اتحركوا مع بعض عشان التندنس دول. وفي بقى الكارتليجز، وديت بتبقى يعني مثلا عندك في الباك بون، بين كل فقره وفقره كده بيبقى فيه الكارتكلز ديت، او بيكون جوين وجوين كده بيبقى فيه حاجه بينهم كده، ايه يعني زي الجيلي كده، عشان ما تخليهمش يعملوا فريكشن مع بعض، عشان ما يجيلوش حاجه اسمها خشونه، يقول لك الراجل ده كبير في السن عنده خشونه مش قادر يحرك جسمه يعني. فدي حاجات معانا في الماسكلو سكيلتال سيستم، خليك حافظها كويس يعني. بيقول هنا each of these organs has a specific rule. كل واحد ليه رول طبعا، وانا قلت لك عليهم، بس مش لازم تكون عارفهم قوي يعني. هم عموما بيساعدوا الماسكلو سكيلتال سيستم عشان يعمل الفانكشن بتاعته وخلاص يعني. فدي مش عليك يعني. يبقى احنا دلوقتي مشينا من السيل للتيشو، من التيشو للاورجن، ومن الاورجن للسيستم. دلوقتي هنمشي من السيستم للهول بوديز. بيقول لك اهوت from system to whole body. يقول لك many of the simple tasks you perform. حاجات ممكن تعتقد انها سهله جدا، بتمسك الموبايل بايدك، دي حاجه بسيطه اهي، بس require different systems. مش سيستم واحد، ده different systems to work together عشان يعملوا الفانكشن دي. خلاص. فبيقول لك اهوت when you play football، عشان تلعب فوتبول بس شوف كام سيستم هيشتغل. This require interaction between respiratory system، محتاج اكسجين، والسيركولاتوري سيستم، البلد عشان ينقل الاكسجين، والنيرفس سيستم عشان يدي اوردر للماسكلوسكيلتال سيستم عشان تتحرك، والاكزكريتوري سيستم عشان تخرج السويت بتاعك. شايف كام سيستم اشتغل، كام سيستم في ثانيه واحده عشان تعمل حاجه بسيطه جدا، انت متهيألك انها حاجه بسيطه بس الموضوع كبير يعني. ف many of simple tasks you perform daily require different system to work together. طيب تعالوا نشوف check your understanding. Complete the following. Number one, muscles and bone. Muscles and bone، خليك فاكر، make up one of the human body system. اسمه ايه يا ترى الاتنين دول مع بعض؟ اسمهم musculoskeletal system. اهوت اسمهم musculoskeletal system. هو جاب لك السؤال بالعكس المرة دي. طيب two muscle cells are in the form of. فاكرين الماسل سيل كان شكلها عامل ازاي؟ كانت عاملة كده تقريبا. كان form of long fibers to allow movement. همت والله اللي رجعك ليهم تاني. long fibers to allow movement. طيب جميل قوي. يبقى احنا الجزء اللي فات ده اظن احنا جبناه ما فيهوش اي مشكله خالص يعني. تعالوا نخش على اخر جزء خالص، واللي هو بيقول moving muscles. moving muscles. طيب احنا عرفنا ان اللي بيخليني اعمل movement هي المصل، والماسل دي هي اللي بتحرك البون، فانا عشان كده بتحرك. فكل ماسل ليها بون بتحركها. جميل. فده اللي احنا هنقوله في الجزء ده. In this activity we will study an example of systems which are the skeletal system and muscular system that work together to allow the movement of your arm toward your shoulder. يعني احنا هنمسك حاجة واحدة بس، هنشوف ازاي الارم بتاعنا ده بيبدأ يتحرك ناحية الشولدر ويبعد. تحرك ايدك زي الراجل ده كده، ازاي تحرك ايدك لفوق كده وازاي تنزلها لتحت كده. بس الموضوع مش بسيط، الموضوع الماسكلوسكيلتال سيستم هيشتغل فيهم. فبيقول لك ايه؟ your arm moves due to contraction. انت اصلا عشان تتحرك الماسل بتاعتك بتعمل حاجه اسمها contraction، بتلاقيها بتنشف كده. انت اصلا لما حد يقول لك وريني عضلاتك كده، تروح تاني ايدك كده وتلاقي الماسل بتاعتك صغرت ونشفت. هو ده اسمه الكونتراكشن. خلاص. ده كده اسمه ايه؟ الكونتراكشن. يعني بص الراجل ده لما قرب ايده كده تلاقي الماسل كده صغرت وقربت من بعض وبقت ناشفه جدا جدا. طيب لو رجعت ايدك تاني تلاقي الماسل كده ثابت وبقت خفيفه. اسمها ايه؟ اسمها ريلاكسيشن. خلاص. يعني انت لما تطلع ايدك لفوق كده الماسل دي بيحصل لها كونتراكت او كونتراكشن،
ولما ترجعها تاني يحصل لها ريلاكسيشن. حلو قوي. يعني انا عشان ارفع ايدي لفوق بخلي الماسل دي تعمل كونتراكشن، وعشان انزل الارم بتاعي لتحت بخليها تعمل ريلاكسيشن. خلاص. احنا بنتكلم على مين؟ على الماسل اللي هي ان فرونت، او فرونت ماسل، اللي هي الماسل اللي على الارم بتاعك بس من قدام، دي كده، دي اسمها الفرونت ماسل. تمام. يبقى عشان الماسل بتاعتك او تعمل موفمنت لازم الماسل تعمل كونتراكشن وريلاكسيشن. لازم تعمل كونتراكشن وريلاكسيشن. طيب السؤال هنا يجي ازاي؟ مثلا عندك في التشوز اهوت your leg move due to contraction and relaxation. مين اللي بيعمل كده؟ مش الهير ولا سكين ولا الكلام ده كله، الماسلز. فنرجع تاني، عشان تعمل موفمنت لازم في ماسل تعمل كونتراكشن وريلاكسيشن. كونتراكشن عشان تودي ايدك في مكان او اي حاجه في مكان، وريلاكسيشن عشان ترجعها تاني، تطلع قدام وترجع تاني. تمام. طيب فبيقول لك اهوت ان الشولدر بتاعك لما تجيبه ناحيه الارم بتاعك كده ترفعه لفوق، فالماسل اللي في الفرونت دي بتشتغل، بتعمل كونتراكت. خلاص. وفي ماسل ورا اللي هي بنسميها التراي ديت كده، الناس بتوع الجيم تعمل ريلاكس، لان احنا ما استخدمناهاش في حاجه. يعني وانا طالع لفوق اللي قدام بتعمل كونتراكت واللي تحت بتعمل ريلاكسيشن او ريلاكس. طيب وانا نازل زي اللي تحت دي كده، اللي قدام بقى ريلاكس واللي ورا هي اللي بتعمل كونتراكت. يعني انت قصدك كل حاجه بحركها محتاجه تو مصل. عشان اطلع لفوق المصل اللي فوق هتشتغل والمصل اللي تحت مش هتشتغل. عشان انزل تاني لتحت اللي تحت هتشتغل واللي فوق مش هتشتغل. يعني ايه؟ انا اتلخبطت؟ مفيش لخبطه ولا حاجه يا سيدي. بص كده الراجل ده عشان يرفع، شايف كده احنا عايزين ايه؟ نعلم الجزء ده. شايف في عنده اهو المصل اللي فوق هنا فرونت، وفي مصل في الباك. عشان الراجل ده يرفع ايده لفوق كده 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 كده، الجزء اللي قدام ده هو ده اللي بيعمل كونتراكت وده بيعمل ريلاكس. خلاص. طب عشان يرجعها تاني، وهو بيرجعها تاني كده، اللي فوق ده هو اللي بيعمل ريلاكس واللي تحت ده بيعمل كونتراكت. وانا طالع كده دي كونتراكت ودي ريلاكس، وانا نازل كده دي ريلاكس ودي كونتراكت. خلاص. هي ماشيين بالترتيب كده يعني. فهو بيقول لك اهوت عشان الارم بتاعك moves down away from your shoulder، عشان ينزل لتحت ويبعد عن الشولدر بتاعك، المصل in front of the upper arm هيحصل لها relax، والمصل in the back هيحصل لها contract. طب لو انا طالع، اللي في الفرونت هيحصل لها contract واللي ورا هيحصل لها relax. طب وانا نازل كده بالعكس بقى يعني. طيب السؤال هنا يجي لي ازاي؟ تعال نشوف في اللي تشوز دوت. في نمبر 7 بيقول لك when the muscle in front of the upper arm. المصل اللي قدام، خد بالك، المصل اللي هي هنا ديت اللي قدام، ودي اللي في الباك. بيقول لك when the muscle in front of upper arm contract والمصل in the back relax. يبقى انا كده طالع ولا نازل؟ خلاص اللي قدام هي اللي contract، فانا كده moves upward. تمام. moves up towards your shoulder. انا كده رايح ناحيه الشولدر بتاعي زي الراجل ده كده، طالع لايده فوق كده اهو، فاللي قدام كونتراكت واللي ورا ريلاكس. طيب مثلا يا سيدي تعال نشوف بيقول لك في 8A when the muscle in front of upper arm relax and the muscle in the back contract. اللي ورا هي اللي contract واللي قدام ريلاكس، يبقى هو كده نازل لتحت. يبقى هو كده down away from your shoulder، نازل لتحت بيبعد عن الشولدر بتاعه. طب تعالوا نشوف الوات هابن ده. The muscle in front of upper arm and muscle in the back of the upper arm when the uh, forearm moves down away from your shoulder. بيقول لك ايه اللي يحصل لو انت بتبعد الارم بتاعك عن الشولدر، يعني بتنزل لتحت، بتفرد ايدك كده. فهقول له الماسل اللي في الفرونت in front of the upper arm هيحصل لها ايه؟ ريلاكس. والباك هيحصل لها كونتراكت. خلاص. وانت طالع اللي قدام كونتراكت واللي ورا ريلاكس، وانت نازل اللي قدام ريلاكس واللي ورا كونتراكت. احفظهم كده يعني. طيب نرجع للسون بتاعنا. طبعا في نوتس هنا بيقول لك the skeletal muscle
that are attached to the bone of skeletal system. يعني ايه؟ يعني خلاص يعني كل مصل لازم معاها بون، الاثنين attached together لازم مع بعض يعني. بيديك اهوت such as bone of fingers والليج واي حاجه وارم واي حاجه هيلاقي معاها مصل يعني. طب ليه؟ عشان يعملوا contract to relax to allow this bone to move، عشان تتحرك. لو صباعك ده بس ما فيهوش مصل مش هتعرف تحركه يعني. والمصل can only exert force when it's contract. و contraction of muscle move the bone، يعني عشان المصل تتحرك، او قصدي عشان البون يتحرك فلازم المصل تعمل contraction. بس خد بالك كل مصل بتحرك البون في one direction. يعني ايه؟ يعني المصل اللي قدام ديت، الفرونت ماسل ديت، ما بتعملش غير حركه واحده بس، بترفع ايدك لفوق بس، بس كده في وان دايركشن. هتقولي ما هي بتنزلها، لا اللي بينزلها دي اللي في الباك. يعني كل ماسل بتحرك البون في وان دايركشن بس، ماسل ترفع وماسل تنزل، مش نفس الماسل هي اللي بتطلع وتنزل، لا. فخد بالك بالجزء ده مهم جدا اهو، تعال نعلم عليه كده. The contraction of muscle moves the bone in one direction only. تعالوا نشوف السؤال يجي عليها ازاي هنا. اهو بيقول لك the contraction of muscle move the bone in one direction only. تمام. تعالوا نشوف مع بعض اخر حاجه check your understanding. The contraction of muscle move bone in two direction. طبعا false، طبعا غلط تماما، هي one direction only. The forearm moves up when the muscle in front of the upper arm contract. لو المصل اللي قدام contract فعلا انا moves up، ايدي هتطلع لفوق، فطبعا true. بيقول لك the forearm moves down when the muscle in the back of upper arm relax. وانا نازل المصل اللي in the back بيحصل لها ريلاكس، لا وانا نازل اللي في الباك بيحصل لها كونتراكت، لان اللي هي اللي بتنزل طبعا فولس. ليسون بسيط، بس خد بالك اخر جزء ده اللي ممكن يلخبطك. in front of او front muscle وباك muscle contract relax، الجزء ده هيلخبطك جدا. فخد بالك اقرأه مرة واثنين وثلاثة وحل عليه مرة واثنين وثلاثة واربعة وخمسة وستة وسبعة واتناشر واربعة وعشرين عشان تحفظه واكتب بإيدك. تمام. اشوفكم في الفيديو الجاي ان شاء الله.